दिल न किसी का कभी दुखा, दिल न किसी का। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. وهو هل أتاك حديث الجنود فرعون هل أتاك حديث فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. بسم الله الرحمن الرحيم.
يوم الإنسان مما خلق يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين